akşam ben uyumadım, uykulara doymadım, uykulara doymadım. Gazavet bastı beni, gazavet bastı beni. Yarim geldi duymadım, yarim geldi duymadım. Aman aman elinden, tutsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. شو هالصوت الحلو يا لمعي ها؟ صوتي بشع، بس حبيت شاركك لما شفتك عم تغني. وبصراحة أنا صوتي ما حلو ولا بعرف غني كمان. İki cihan boynumda, iki cihan boynumda, elma tüter koynunda, elma tüter boynunda. Ne güzel oyun oynar, ne güzel oyun oynar. Cingane var soyunda, cingane var soyunda. Aman aman elinden, tutsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince elinden, öpsem dudu dilinden. بتعرف صوتها لأمي كان كتير حلو. فاطمة قالت لي هذا الشيء. ايه الله يرحمها، صوتها كان حلو وكانت تحب تغني وهي عم تشتغل بالمزرعة. فاطمة كانت صغيرة وقتها وكانت ترقص على صوتها. اوه كان ابي ينبسط على رقصها. كلنا نترك من ايدنا ونجي لنتفرج على رقصها. فاطمة كانت مرحة وهي صغيرة، وقتها كنا كتير مبسوطين. بس بعد ما أهلي ماتوا مرق على راسنا كتير شغلات. ليك أنا كتير مبسوط، عم أحكي جد، صار عندي عيلة هلأ وعندي أولاد كمان. وكمان فاطمة أختي رجعت تضحك مثل الأول. فكرك شو بدي أكتر من هيك؟ وهلأ أنت كمان موجود معنا وعم تساعدها لتوقف على إجريها، لهيك أنا مطمن من ناحيتها. ليك رح أقول لك إياها بوشك، أنت بعهد الله أخي. وأنت كمان أخي. يعني الشيء اللي أنا بحس فيه تجاهك مثل شخص كتير مهم بالنسبة إلي. كيف بدي أعبر؟ ماني عرفان، بس أنا متأكد أنت رح تسعدها لفاطمة كتير، ولهيك أنا بحبك كريم. صدقني أنا واثق فيك، أنت رجال معدل، قصدي مثل ما بيقولوا أنت عن جد رجال بكل معنى الكلمة. بتعرف شو كمان؟ مانك جوعان؟ إيه وأنت؟ وأنا كمان. استنى لدق لفاطمة لحتى أشوف وينها. إيه دق إلا جوعانين ما فينا نشتغل. إيه دب الجوعان ما بيرقص. وقف، لا تقلها هالشي. حطيتي لها خبز؟ ايه حطيت لها طبعا. كنتي حطي معها شوية بطاطا كمان. كريم. الو، شو صار بطلبيتنا؟ ليش تأخرت؟ ليكني رح ابعتها يا استاذ. هذا مو حكي، عم تتأخروا بالطلبيات. إلا تواخذنا، كنا كثير مشغولين لهيك تأخرنا. ما بصير، تعالي بسرعة اشتقت لك. ماشي رح اجي فورا. ناطرك. ليك لمعي جاي مسافة الطريق.